السلام عليكم حبايبي متابعين قناة فصالات فيكي، أهلا وسهلا بكم. رجعنا وياكم فصالات جديدة، فيديو جديد روعة، فصالات كلها حديثة. ما عليكم إلا تتابعون الفيديو، تضغطون اللايك، تشتركون بالقناة، اشتراككم طبعا يهمنا، تنورون قناتنا وتزورونا طبعا خاطر يوصلكم كل جديد. ودا تشوفون اليوم الفصالات تجنن. هذا الفصال بنات فصال طبعا الظهر يصير عدل والامام الصدر بقصة ويطعم باي سوتاج انت تحبينه والدلعه مربعه. هنا طبعا القصة هاي دائما ترغب لها امهاتنا وخواتنا، كلش حلوة هاي الكسرات اللي بالصدر تخبل. هنا طبعا دشداشه عدله مزورقيها بهذا الشريط المطبوق، بس هي مو قصة، مجرد بس سوتاجات فقط. هنا طبعا الترتيب هو يحكي يجنن، ومسوين تطواله طبعا بالصدر. انا منزله هاي الطريقة على قناتي الاولى البساطة في الطبخ والخياطه، اللي تريد هاي الطريقة تدخل على قناة الأولى وتخلي لايك وشوف الشرح تطوالة الثوب القصير. وهنا طبعا يصلح هذا كفستان أو دشداشة تجنن. وهنا الفصال اللي يجنن طبعا كله بساطة وحلو يخبل. تقدرين حتى تطعمين هاي القصة مال الصدر بلون ثاني والدقم لون، يطلع كلش حلو رهيب. هيك فصالات كلش بسيطة وحلوة تجذب المشاهدين. طبعا هنا كلش حلو، هنا طبعا بالخصر لاستيك، وهذا السوتاج كل سعره رخيص بالسوق ويجنن، بس الترتيب طبعا احلى. هنا فصال الرياضي بالاكتاف لاستيك واللي له ضايف للمسه كلش حلوة. هذا الفصال طبعا بالكيبور والدلعه كلها لاستيك دار مدار هي والظهر، ويشكل عليه هذا الكيبور، وبالردن طبعا نفس الفيكه بس مجرد مقسوم نصين الكيبور ومطي لمسه كلش حلوة. وهنا طبعا لاستيكه بالخصر ومطين مشدات للفيكه لا اكثر، والجيوب مطي لمسه كلش حلوة والتطعيم بعد احلى. هذا الفصال بنات نزلته على قناة الأولى البساطة في الطبخ والخياطة، طبعا حديثا هسه آخر فيديو بس على قماش كشمير. قلت لكم واللي تريد تدخل على القناة الأولى موجودة على اليوتيوب، قناة البساطة في الطبخ والخياطة، بيها فصالات شرح وخياطة أنواع الموديلات. هنا طبعا البساطة بالفساتين اليوم وبالدشاديش روعة، بس منتظرة مشاهدتكم كاملة ولايكاتكم الحلوة وتعليقكم اللي يشجعنا بعد أكثر وأكثر. ودا تشوفون الترتيب، سوتاجات كلش رخيصة بس الترتيب يجنن. هاي القصة طبعا أمهاتنا هواي ترغبها كلش حلوة. وهنا طبعا الترتيب ولا أروع، دا تشوفون بنات الياخة انتبهوا لها شلون يعني قاعدة على الرقبة، والقياسات شلون مضبوطة، والترتيب الخياط والخيط كلش كلش حلو، مطي لمسة تخبط. هنا ابو اللفة طبعا ابو الزخمتين، وهنا هم ابو الزخمتين، خرطه لاستيك بالصدر. يعني دا تشوفون تشكيله اليوم كلش حلوة، ان شاء الله تعجبكم. وخاتمه هذا الموديل الراقي كلش حلو، تقدرين تطعمينه بغير الوان يطلع بعد اكثر جمال، واكثر شيء بناتنا وامهاتنا الكبار يحبونه. ان شاء الله اليوم عجبكم الفيديو السريع، ما عليكم الا بنات لا تنسونا باللايك والاشتراك وتعليقاتكم الحلوة. تحياتي لكم وين ما تكونوا.